سلامتنا كاب ساتلايت تلفزيون إريسات يبزعكم كبرات سمعتنا أن كلهم تخطاتلتنا الملا حبرتسب إرتران رحوش حدش عامتن ددتن خول لهم إن تمننا نلو معاموس شمون تترخل تشان إسلام شدشتن زدنا لكم زيناتات صعيبه قربي فلماجن أرستاتو أب أديس أبابا نأواره تأثيرهم زطلحوا إرتراويان تفتحهم مراهي وجل هجدة في سياسة فورقي مسمع كنا زينا إرترا أب وانوي قد زيتو كورا قال محتت ككايديو بوليس كل العفار زي حقاو سدس زفتنو أستاذ شمون تشح سبات أب كيدي آتيو أمريكا نصومالة هبوز نبلت حجز دواب بلاتو شمون تو تهدلات كينيا بسرقة تفارس تخصيصهم أمريكا كاب عسرتتات أهقراوين تكالات سبقاوي دقف حبرات هاقرات أبالنت كسحب مخانا تقليتو بركت زبالو إرتراوين أب درو بعل لدات كاب استفلاليو أبيات مأسرتي إثيوبيا جنزب بمخفال كفتحو خمز خالو إريسات زرخبتو حبريتا يملكت اتوم إرتراوين أسراتنا العلاق للتأوارح تأثيرهم زيصنحو خوينهم ناب إرتراخ السقوقي يخوم زبل حبريتا أفرحيوهم بمسنحو نتي استبهلو متن جنزب كفيلهم قواتو خمس تقددو يفلات اتز خفلو متن جنزب كاب 50 كساب 100 شحب برز بتصح مخانو دما كابتم أسرات استرخب حبريتا يرد اتوم أسرات كابنا بإرترا مسقواق استخفل جنزب يكفل إلهم نتي بدلالو زي تنقرهم جنزب كفيلهم كم زوجو اتوم من جتات يحبرو بفلاي أب كبابي ساريسن كبابي أنزل كابو مدبرات بوليس تأكيبهم أب لافتو زتلحون 5 زغون إرتراوين أسرات دلالو مس بوليس بزقبرو مرددا نتمتن كفريت كبل قدا خمز نبرو نتو قداي بقرب الزكاتات الو وهاب تحابريتها نيريسات أرديهم أب أديس أبابا بزتفالاليو أقباب مأسرتي كم قفان تقومان بركت زبالو إرتراوين تقيدهم وقواتها اللو أبيت فرد قريبهم قن أيفلتونيهم أبيت صحفة وردا أسماتهم تتمزجيبون أب إرترا خمس سقوقو زقلت حبريتا بمركابهم دما أب كبير سقاتن فرحن كمز تنحو كابتهم استفتحوا وقناتن إرساس ذهبوا حبريتا يملكت أب آقا مودة أتاقل تشعن إسران حموشتن زوات وصبصابات UNHCR كم زمسكرو مزقوبات سدتنياتات حتى تعقبا إرتراوين أب أديس أبابا لعلي 7 شح 5 بصحو زقلت كوينو مستندات زي بلوم إرتراوين وي سدتنياتات زي كونو تدميرو إذا هازق وستق كم زخل إقلات أب إثيوبيا أديس أبابا تأثيرهم زلو إرتراوين بزملكت تخكلنيا هلو أهازي يلن كابسة سلطان بوليسن قصالي إدوانناوي مأسرتي كايل كم زلو قنص أبصابات يملكتو أزي أب قرب أوان أب منغو إرتران إثيوبيا سرائي وطري أمايت سبات بألو تاتسأليو مخانو يفلت مراحي قجل هكذا في سياس أفوركي أبزي قرب أوان بس منقستاوين مع كنا زينا إرترا أب أواناوي زبيتاوي قدات كمون أب علماوين زباون معبالتات زتوك ورقال محتت ككايد مخانو منستر زينا إرترا أفليتو أب إرترا هقراو بايتو قوامن ناس أبرسن مسزي مهلا وتأساسيرون قال محتت مراحي بزحات زيقاتاتن تنتنتن من البات حدش لقر انت سمعنا خابز بالتسفى زكتات الو أي سانون يوم يخون مبر بتاريخ مجلسات إسياس ببزحي أب علماون زباون معبالتات انتلاي أب زمدنا إرترا مس قربت هاجر إثيوبيا سودانن كومون سفح جيوبوليتيكاوي قدات زتو كوريو مبزحتو وان أبزكايلو قال محتت كآب في الله بزعباتي قدمي أستات فرق خفل الزمن زنبرا معبالتات زحول كناتن دحريوز متأزبلو بأمريكا زمراح حدا قطراوي علماوي سرعاتن سفحت انتنا خهبيو زسماع بزحات زيغاتات تخكاير تحاسيب زلو قال محتت أب كم قطباوي محواي دخنات تأميت سنة هزباوي أقلقلوت موقعازيا قلب ألبون قدودون هاقراوي أقلقلوت بالشونا سدت من إسيات كمون بزعباتي الناس على غزخيد زلو بالشونا قداي مريتن هنسان زامستلو تأففي زيبيتاوي قداي استأمت خخون تسبيت يقبر انت خونه اتقال محتت بقندو تهاجر مس إثيوبيا تتفانناتلو أبزلاتلون زبقرنا أفريقاون بقداي سومالي لاندن سودانن ناوت رأتيو أبزلولون اواني كايد مهلاو زي صفحة أتوقرو إسياس ناو خخون كم زخل يأمتو إذا حدش قال محتت معاس كم زكاير زاقيد بنصور راي تفلت أنزلو أب إرترا ملو سلطان تهاجر أبتي والكملاخي مراحي ترى يستحاطر بمخانو إذا قال متأيقات كموقعوي من شهاجر وأنفتن بوليسن كوينو 5 قلقل تنتنتي يحبرو
መብዛሕትኡ ግዜ መግለፂታቱ ኣመና ነዋሕቲ ንስነ ሓሳባውን ስምዒታውን ኣንፈት ፖሊሲ ዘመላኽቱ ዝያዳ ኣብ ሰፊሕ ስርዓት ዓለምን ትካላት ዓለምን ዘነፃፀሩ ነቐፌታታት ትንተና ዞባዊ ፖለቲካ ዝኣመሰሉ ስለ ዝኾኑ እቲ ዝበዝሕ ሓፋሽ ህዝቢ ትፅቢቱ ኣይምለሰሉን እዩ። ኮሚሽን ፖሊስ ክልል ዓፋር ኢትዮጵያ ኣብ ዝሓለፉ 6 ኣዋርሕ ጥራይ ብዘይ ሕጋውያን ደላሎ ተታሊሎም ብዝተፈላለዩ መስመራት ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ናብ ስደት ዘምርሑ ዝነበሩ ልዕሊ 7900 ዜጋታት ኣብ ቀይዲ ከም ዘእተወ ቢቢሲ ኣምሓርኛ ትማሊ 7 ጥሪ ኣፍሊጡ። ኮሚሽነር ፖሊስ ቢሊኤ ኣሕመድ ኣብ ዝሃቦ መግለፂ ፖሊስ ዞባ ብዘይካቲ ስሩዕ ናይ ፀጥታ ስራሕ ኣብ ነቁጣታትን መተሓላለፊ መስመራትን ብዝሕ ዝበሉ ሰራሕተኛታት ብምምዳብ ቀፃሊ ምክትታል የካይድ ከም ዘሎ ሓቢሩ። እቲ ማእሰርቲ ኣብቶም ብዘይ ሕጋውያን ደላሎ በቲ ልሙድ ዝኾነ ወሰንቲ መስመራት ክሓልፉ ኣብ ልዕሊ ዝፈተኑ ሰባት ብዝተኻየደ ፅዑቕ ምርመራ ከም ዝተፈፀመ ገሊፁ። ድሒሩ ከዓ ፖሊስ ትኽልል እቶም ዝተኣስሩ ዜጋታት ብውሑስ ኣገባብ ብናይ ባዕሉ ወፃኢታትን ብዓጀባ ኣባላቱን ናብቲ ዝመፅሉ ከባቢታት ክምለሱ ገይሩሎ። መብዛሕትኦም እቶም ዘይሕጋውያን ስደት ዝፈተኑ ሰባት መበቆሎም ካብ ጎረባብቲ ክልላት ማለት ኣምሓራ፣ ትግራይን ኦሮምያን ስለ ዝኾነ እቶም ደላሎ ድማ ኣብዞም ከባቢታት ስለ ዝሰርሑ ነቲ ገበን ካብ ምንጩ ንምጥፋእ ኣፀጋሚ ኮይኑ እኳ እንተሎ ነቲ ምንቅስቃስ ብዝበለፀ ንምቁፅፃር ብፍላይ ምስ መንግስቲ ክልል ኣምሓራ ዝያዳ ጥቡቕ ምውሃድ ይካየድ ከም ዘሎ ኮሚሽነር ፖሊስ ቢሊኤ ሓቢሩ። ኣብዚ ቀረባ እዋን ኣብ ዓፋር ሰመራ ብዘጋጠመ ቀታሊ ሓደጋ ትራፊክ ስደተኛታት ዘሳፈረት ናይ ፅዕነት መኪና ተገልቢጣ ብውሑዱ 22 ሰባት ምሟቶምን ካልኦት ልዕሊ 30 ምግድኦምን ይዝከር። እዚ መስመር ብተደጋጋሚ ብጅቡቲ ኣቢሎም ብቀይሕ ባሕሪ ሰጊሮም ናብ የመን ንቅድሚት ናብ ስዑድ ዓረብን ካልኦት ሃገራት ማእኸላይ ምብራቕን ዝጓዓዙ ስደተኛታት ከም ዝጥቀምሉ ይፍለጥ። ሰበስልጣን ሶማልያ ነቲ ብኣሜሪካ ዝምወል ናይ ፕሮግራም መግቢ ዓለም ዝኾነ መኽዘን ከም ዘዕነውን ንድኻታት ሲቪላት ክወሃብ ዝተሓስበ 76 ሜትሪክ ቶን ዝሓገዝ መግቢ ከም ዝሓዙን ብምኽሳስ ኣሜሪካ ንፌደራላዊ መንግስቲ ሶማል እትህቦ ዝነበረ ኩሉ ዓይነት ሓገዝ ከም ዘቋረፀቶ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ኣሜሪካ ብምጥቃስ ኣሶሽየትድ ፕረስ ሎሚ 8 ጥሪ ሓቢሩ። እቲ ሚኒስትሪ ትማል ረቡዕ 7 ጥሪ ኣብ ዘውፅኦ መግለፂ እቲ ውሳነ ንሰብኣዊ ሓገዝ ብዘይግቡእ ምጥቃም ወይ ምዝንባል ዝምልከት ዜሮ ተፀዋርነት ፖሊሲ ዘንፀባርቕ ምዃኑ ኣረዲኡ። ፌደራላዊ መንግስቲ ሶማል ሓላፍነቱ ክሳብ ዝወስድን መኣረምታት ስጉምትታት ክሳብ ዘተግብርን እቲ ሓገዝ ደው ከም ዝበለ ድማ ወሲኹ ገሊፁ። እቲ ምእጋድ እቲ ኣብ ወደብ መቃልሾ ዝነበረ መኽዘን ብትእዛዝ ፕሬዚደንት ሓሰን ሼክ ማሕሙድ ምስ ኣህጉራውያን ለገስቲ ኣቐዲሙ ከይተዘተየሉ ዝተዋደደ ምዃኑ ዝገልጽ ጸብጻብ ድሕሪ ምውፅኡ ከም ዝሰዓበ እዩ ዝግለጽ። ኣብ ሶማልያ ኣያኖት መደባት ሓገዝ ኣሜሪካ ደው ክብል ክቕየሩን ወይ ከዓ ክቋረፁን ከም ዘለዎም ንምፍላጥ ድማ ጊመ ኣብ ምፅራይ ከም ዝርከብ ሰበስልጣን ኣሜሪካ ይሕብሩ። ምምሕዳር ትራምፕ ናብ ኣሜሪካ ከኣቱ ኣብ ዝደልዩ ዜጋታት ሶማል እውን ፅኑዕ ገደብ ኣንቢሩሎ። እቶም ኣብ ኣሜሪካ ዝርከቡ ሶማላውያን ስደተኛታት እውን እንተኾነ ቀዋሚ መንበሪ ንምርካብ ዝያዳ ተፀጊሞም ምህላዎም እዩ ዝግለጽ። ሓንቲ ካብተን ዝደኸያ ሃገራት ዓለም ዝኾነት ሶማል ብሰንኪቲ ንነዊሕ እዋን ኣብቲ ሃገር ክካየድ ዝፀንሐ ግጭት ዘይውሕስነትን ተደጋጋሚ ደርቅን ኣብ ዝረኣየሉ ዘሎ እዋን ኣብ ናይ ወፃኢ ሓገዝ ክትምርኮስ ምፅናሓ ይፍለጥ። እዚ ምቁራፅ ሓገዝ ምምሕዳር ትራምፕ ኣብ ወፃኢ ሃገራት ዝግበር ምፅራይ ኣብ ዝሓየለሉን ንምትላልን ንዘይግቡእ ምሕደራን ተቓላዒ እዩ ዝበሎም መደባት ዳግማይ ኣብ ዝግምግመሉ እዋን እዩ ኣጋጢሙ ዘሎ። ሸሞንተ ኣባላት ሓይልታት ምክልኻል ኬንያ ምስቲ ኣብ ወርሒ ጥቅምቲ ናይ ዝሓለፈ ዓመት ኣብ ባሕሪ ዝተታሕዘ ልዕሊ 63 ሚልዮን ዶላር ዝግመት ዋጋ ዝነበሮ ሜታምፌታሚን ዝበሃል ዕፀ ፋረስ ዝተኣሳሰር ዘይሕጋዊ ምስግጋር ጉዳይ ተኸሲሶም ኣብ ፍርዲ ከም ዝቐረቡ ኣገልግሎት ዜና ኣናዶሉ ሎሚ 8 ጥሪ ሓቢሩ። እቶም ወተሃደራት ኣብ ቅድሚ ዳኛ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ተሃገር ቀሪቦም ነቲ ክስ እኳ ተነፀግዎ እንተኾነ ካብቲ ኣብ 25 ጥቅምቲ ዝተኻየደ ናይ ባሕሪ ስርሒት ዝተረኸበ ልዑል መጠን ዘለዎ ናርኮቲክስ እቶም ወተሃደራት ክፋል ሒዞም ከምልጡ ከም ዝተታሕዙ ክሲ ቀሪብሎም። እቲ ቤት ፍርዲ ከዓ እቲ ገበን ውልቃውን ሓባራውን ተሳትፎ ዘንፀባርቕ ምንባሩ ገሊፁ። ይኹን እምበር ዝተወሰነሎም ማእሰርቲ ወይ ካሕሳ እንተሎ ዛጌት ኣይተፈልጠን።
بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب هاجرو خاب سوسان شلوشن تكالات حبرات هاجراتن كالوت أهجراوين تكالاتن متحببار كم تسحب قليتو اتزرزر من سحاب كاب 35 كاب حبرات هاجرات وصاي زخونه أهجراوين تكالات زتقالل خوينو بفلاي دما اب منغو منغستات زكايد بانل لوط كليما على ملخاوي تكالات ديمقراسين مرጫዊ حاجزن كمون أهجراوي حبرات عقابه تفطرو زحاقفيو بتوساخي وايت هاوس كاب لعلواي اكل وعل لوط كليما حبرات هاجرات فند ديمقراسي حبرات هاجراتن ابطعنا اديتاتن حصاناتن زسرح لعلواي اكل ودب حبرات هاجرات UNFPN زركبوهم كاب 31 اكلات حبرات هاجرات يسحب كم زلو افليطو ترامب بشوعات تطري كاب وايت هاوس ابزكافلو بريزيدنتاوي مغلصي اتوسان اينوت ودباتن وعلاتن مسربحاتات امريكا يصاررو دهرز تغبره گمگم مستوسده مخانو غليصو امريكا تساتفو اطرح زي كونس كله تغبرو صنحت مولاون كم تقارص ترامب وسخو غليصو امريكا كم قواميت ابال بايتو صتا حبرات هاجرات متن اب حبرات هاجرات فلوي سلطان فيتو تطقيما ربحا ان غبرت كم حجازو جن كتسحبيا ترأزلا ترامب قال اي عيد مسلطانو كاب زجمرات حيزو درون امريكا كاب ودب تعنا عالم WHO سممع كليما باريسن بايتو سباوي مسلات حبرات هاجراتن اوصيوالو من محدار ترامب نتي اب تحت بايدن زجمره ناي حبرات هاجرات تكال حجزن فلسطيناويان سدتنياتات UNRWA ون نايمو ولا اجدا امبيرو يركب كبرات تقاتلتنا نلوم زحزنا يوم زيناتات اب زنزازم اب قصالي اب كانت حستو خصام نراقب سسمايو نمنيالكم